أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ النور جو ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے، 6 رکوع ہم نے سورۃ النور کے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ النور کا رکوع نمبر 7 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ النور کا رکوع نمبر 7 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما کان انما کان قول المؤمنین، جھٹکا دے کر پڑھیں گے، قول المؤمنین، مؤمنین، اذا دعوا الى اللہ، اذا دعوا الى اللہ، الى اللہ ورسولہ ليحكم بينهم ليحكم بينهم
أن يقولوا حمزہ نون یا زبر أن يقولوا سمعنا وأطعنا أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون هم المفلحون ومن يطع الله ومن يطع الله يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه یا تا زبر یت تا قاف زبر تق ويتقه فأولئك هم الفائزون فأولئك هم الفائزون وأقسموا بالله وأقسموا بالله وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن وقف کی حالت میں یہی پڑھا جائے گا لَيَخْرُجُنَّ، یہ نون پر غنہ کر کے پڑھیں گے. قُلْ لَا تُقْسِمُوا قُلْ لَا تُقْسِمُوا تا قاف پیش تقسموا طاعة معروفة یہاں پر غنہ کیا جائے گا. طاعة معروفة وقف کی حالت میں معروفہ پڑھا جائے گا. ان اللہ خبیر بما تعملون خبیر بما تعملون. قل اطیعوا اللہ
قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واطیعوا الرسول، وقف کی حالت میں واطیعوا الرسول پڑھا جائے گا، واطیعوا الرسول، فإن تولوا فإن تولوا تولوا فإنما عليه فإنما عليه ما حمل فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وعليكم ما، غنہ کر کے پڑھیں گے، وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين وعد الله وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم ولا يمكن یا پیش یو، میم کاف زبر مک، کاف زر کی، والا یمکی، نون زبر نن، نون زبر نا، والا یمکنن لہم ولا یمکنن لہم دینہم الذی ارتضی دینہم الذی ارتضی دینہم الذی
ذا را ذر ذر تا زبر تا ضاد کھڑی زبر ضو زر قضا دینہم الذی ارتضی لہم ولا یبدلنہم من بعد ولا یبدلنہم من بعد من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار جھٹکا دے کر پڑھیں گے ومأواهم النار ولبئس المصير ولبئس المصير سامعین محترم، سورۃ النور رکوع نمبر 7 یہاں پر مکمل ہو گیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں آپ اس کو غور سے سنیں گے اور یاد بھی کریں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو
कुरान हकीम को सीखने की, समझने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون